عندي mana. Double health، okay. Normal. الحمد لله normal، الحمد لله اللي normal، الحمد لله. اتوقع ما لحق انه يسوي احسن. Overpowered، اتوقع ما لحق. لا، هو على الاقل هو كل الاحوال overpowered بعد ثواني راح يتي. صاحبنا انتحر. لا لا، جاب بلوكات بس. عبودي عربي عربي. Thank you. اعطاني دروع، thank you thank you. نفسه. اعطاك دروع؟ Yep. شفت؟ اوه، ال ping تبعه عالي على ال ping تبعي. Okay مش مشكلة، راح احط لك block او block بلوكات. تمام. عم تصور؟ عم صور عم صور. Okay. اذا طلع ال game خايسة ما راح يرفع على اليوتيوب، بس اذا طلع game حلو راح يرفع. كويس، يلا حطيت لك بلوكات. اتوقع انا راح ادرعم على team ال red. جاي معك. Okay بس لازم تحط obsidian. Okay حط obsidian بس وخلاص. انا بحط obsidian بلحق ان شاء الله. ايوه، لا ما راح اروح لحالي، راح تروح معي. تمام. لازم هم قبل ما يحطوا obsidian، فهمت؟ انت جايب golden apple؟ انا نسيت اجيب golden apple. اخي عندي مشكلة مع ال golden apple، ما بعرف اصلا ليش اشتريتها. يا ليه سويت دروع، انا عندي دروع. Okay راح ارمي. احنا عندنا دايرة. لا مش دايرة، داير. عم يضحك علي عبود، عم يضحك علي لاني اشتريت دروع. Okay تمام. على فكرة ال red ماتوا لهيك هم ما عندهم ولا شيء. Pickaxe، اشتري ال pickaxe. انا عندي pickaxe، عندي axe. Axe، أنا axe يا اخي، ما عندي حتى اشتري block، ما عندي حتى بشتري food وتقول اشتري لي axe. اقول لك خلص خلص. يلا تيجي. حطيت full armor، كيف ما تقول انت full armor، حطيتها full armor. Full armor. اوه ليش قلت لك full armor في الفيديو؟ ها يا ليل. جيك جيك جيك، استنى. انا ما بحفظ. جيب سيف ولا pickaxe؟ جيب سيف، جيب سيف، المهم تقاتل. جيب سيف. Axe ولا؟ جيب سيف، المهم تقاتل معي حتى ندعس ال red. في حد وراي؟ ايوه صاحبك عبود قدامك. يعني في حد وراي؟ لا. Okay تمام، let's go. يلا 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 يا عبود، يلا يا عبود. علق shit. لا وانت عم بتطير shit، ما تقول لي النقطة. اوف الحمد لله. Do you need help? عندي، ما عندي pickaxe diamond، انا عم كسر بال stone. اجاني، تعال تعال بس تعال، يا ريت جيب pickaxe diamond، جيب pickaxe diamond بسرعة. اوه لعيب الكلب هذا، لعيب ما شاء الله لعيب. ها بس مش معي، مش معي داز games، انا داز يا ليل يا ليل يا ليل، راح اموت اموت، تعال ساعدني بس اوصل بعدين راح اموت. Okay كسر كسر. اوه عبود اشترى pickaxe diamond، حلو حلو. يلا الهيهم الهيهم الهيهم، هو راح يكسر بيضة، الهيهم. GG، تعال تعال. اوه انا ما فيني اركض، كان هيك انا ما فيني اركض. راح اجيب food. Okay مات يا ليل، طيحني الكلب. Okay I'm coming. GG GG crazy، GG GG. كويس كويس. تعال اسمع اسمع اسمع، خذ gold وتسوي لك chest plate. Okay Okay هات هات. يلا انت روح للنص جيب لنا diamond حتى نظبط حالنا. يلا thank you عبود، thank you thank you. تعال سوي subscribe. ندرعم على ال cyan. GG قتلت ابو ال axe. ندرعم على ال cyan. اول واحد معه pickaxe. نفسي درهم على موت موت موت. GG الدعيس والله صاير دعيس هاي الايام ها. تدعس لحالك صاير دعيس ها، صاير تدعس لحالك وانا ما تستني. GG قتلتها. وعندها كان leggings chestplate chain. والله وانا بدي اكل وانا شكلي حموت. okay جايب لك اكل وجايب لك golden apple وجايب لك كل شيء كثير، بس استناني انا جاي في الطريق. okay ال cyan معه axe. okay استنى بس استنى، انا جاي راح ادعس ال cyan وزبط لك امورك. wait. اوه دعست الاثنين. GG. والله صاير دعيس يا اخي. خذ خذ خذ. بعجبك. اوه خذ لك golden apple. يلا كويس، خذ لك golden apple وراك. GG. ترى ال leggings ال boots. اوه okay. أو شوف، اسمع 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 اسمع، عندك pickaxe diamond؟ عندك pickaxe diamond؟ yep بس عندي diamond كثير. تعال تعال، ما تخاف ما راح يقتلونا ال cyan، هم منوب ما عندهم ولا شيء. تعال تعال يلا. وانا اللي حموت حموت حموت. اوه اهرب اهرب من اهرب من اهرب. واحد جايني من وراه. GG GG. يلا تعال على ال cyan، تعال على ال cyan، تعال على ال cyan بسرعة يا اخي بسرعة. ما بدنا نجيب armor عشان معي 28 diamond. مش انا بحس لو ندرعم على ال cyan يا اخي احسن. okay انت بس كسر البيضة، انت بس كسر البيضة. ما يمديهم حتى، ما يمديهم حتى يدفونا، فهمت؟ يعني حاطين شوف طريق المنوب، هاي يسموها طريق المنوب. يعني عشانهم يعني بيحبونا، عرفت؟ عرفوا انه داس جيمز جاي. انت هربت؟ لا, لا. okay روح كسر بيضة، روح كسر بيضة، حط على نفسك بلوكات، خلاص هم كلهم ماتوا. يمديك يا صاحبي يمديك. لا shit shit. راح احط لك block. موت. وواحد معه axe. تعال تعال حطيت لك. تعال تعال ادخل ادخل هون، ادخل هون. حط على نفسك بلوكات، يلا حط على نفسك بلوكات، حط على نفسك بلوكات، كسر كسر مع نفسك. GG. كسرت؟ لا استنى. GG. ال purple راح يكسر البيضة. لا تكسرها، احنا اللي نكسر البيضة، احنا اللي نكسر البيضة، احنا اللي نكسر البيضة، احنا اللي نكسر البيضة. تعال. oh shit موت حرام. لا. 30 diamond وقعني. هو كمان وقع. يلا راح اجيب diamond. okay ما تخاف. المهم الدعس يا معلم. مش قصة خوف، قصة diamond صح؟ okay مش مشكل. دعسنا تيمين كفو، لانه لازم لازم كم بدي. المشكلة لازم ندرعم لاننا بنصور، فهمت؟ مين هذا؟ هذا عبود كان مسوي ما شفته والله، ما عرفت، توقعته gray. okay gray ماتوا. عبود سوى لنا طريق ابو كلبية، تمام. انا الحمد لله. اللي يجي منها راح يطيح. ترى عبود مش قليل، ها انتبه. لا والله يلعب كويس والله لعيب. okay ال pink اتوقع حاسب حاله pickaxe diamond مزبط. موت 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 موت. اسمع بس بقى لسه موت. بيجيب pickaxe diamond. okay انت صرت بال pink ولا بالنص انت ولا ايش؟ ايش وضعك؟ انا اجيب لك diamond. ما نحتاج يا اخي انا ال double health راح من عندي. كيف هذا يعني؟ كيف اضربهم بال axe ما يموتون؟ لما تموت اكثر من مرة. يا اخي كل هذول ماتوا اكثر من مرة يا اخي. انا مت مرة واحدة بس راح عني ال double health. عشانك لعيب. صارت double health هلا بالوجوه يعني. Yep. Okay عندي 21 حبة diamond، تجيبها ولا استنى حتى 40 level max؟ حتى ال 40. Okay give me give me diamond، اعطيني diamond please، اعطيني diamond. يلا يا لعيب، يلا يا عبود. يلا يلا اندرعم، يلا اندرعم يا حبيبي. Thank you عبود. ثلاث حبات. تهبل علي والله ما ينفع معك تصوير. Oh shit oh shit. مين اللي معاهم بو؟ فريق من فرق معاهم بو ترى. خلاص انا راح ارجع. Okay فريقنا كم diamond معك؟ 30. وانا هلا بجيب لك العشر البقايا. لا اتوقع كم؟ 5 بعدين 10 بعدين 25 40. ها؟ لا لا بلا بلا. عبود انتحر؟ انتحر؟ لا ما انتحر، انا مفكرة انتحر. Okay راح نطور ال diamond. هذا ال chest ما فيه ولا شيء. يلا يا ال diamond خلينا نطور ال diamond. كويس هلا بقي لي 10 حبات. ترى واحد شكله ما في حد يدرعم يا اخي، انا هون في الدفاع. Okay يلا جيب لي بس 10 بسرعة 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 يا خوي بسرعة. اشتري لي بلوكات. 20 حبة بقي لها 5 حبات. تعرف شو انت؟ طور gold، طور gold، طور gold. اوه طور gold. كم باقي لك من حبة؟ انا ما جبت غير 10. Okay تمام يلا اللي diamond level max. كويس. ايه هلا لازم ندرعم. اوه احنا ال team الوحيد اللي فيه 2. كويس. اللي فيه 3. فيه 3. تعرف شو؟ بما راح ندرعم على team ال pink كانه team منوب او ال purple. المهم خذ خذ شو؟ Diamond؟ معلش معلش اشتري لك bow، اشتري لك bow. Okay thank you thank you. هات هات thank you. وخذ لك هذا يعني باقي تحتاج. يا عبود يا ال noob، قلت له اعطيني diamond اعطيني 3 حبات. Okay نشتري obsidian، زيادة. تمام. طور ال gold، طور ال gold ولا لا؟ لا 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 ما بنحتاج. Okay استنى راح احط شوية بلوكات زيادة. اسمع انا مش رح اشتري لي armor. Okay رح اشتري pickaxe ومعي bow وبس. شوف شوف وين تحط. ايوه وحط هون وهون. ايوه وهون. بتعرف انت طريقتي؟ بعد. هلا تعرف شو بحتاج؟ هلا احتاج بس 4 حبات. لا 4 حبات، 5، 5 6 اتوقع 6 حبات. لا 5، 4 4 4 بس. 4؟ 4. هلا راح اشتري food. اوه اتوقع عندي ال sea مليان، لهيك لازم اخلص بسرعة. 1 2. Okay بقى 3. والله انا اشتريت واحدة بس بقى حبة. صح؟ صح. لا لا بقى 2 obsidian. عندك دروع chain؟ Okay انا لا بس انا بدي بنطلون. ها خذ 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 لاني راح اشتري full armor انا. خذ. يا ليل يا عبود. عبود زبطني زبطني. ال pink لعيبة. زبطني. قلت له زبطني اعطاني حبة diamond. يا ليل منك انت اقسم بالله يا عبود. انا عندي برضه. لا اعطيني اعطيني diamond. قلت له زبطني، اعطاني حبة diamond. كم اعطيتني انت؟ اعطيتني انت كمان اثنين. تستهبل علي؟ والله تستهبل. احسن من واحد. انا هذا والله اللي عندي يعني، عملت خير انا. thank you thank you على الخير اللي سويته انت، thank you. اوه ال purple كسرت بيضته، وانا قلت لك ال purple لعيب وال pink هو اللي كسر بيضتهم. okay اتوقع ال pink لعيب. يلا يلا لازم ما نزبن كثير. okay انا اشتري axe، انا بنصور هيك لازم نفوز. thank you، هيك بحبك انا، هيك لازم تزبطني يا اخي لازم. okay راح اشتري دروع بسرعة ولازم على ال pink. يلا بسرعة بسرعة على ال pink. okay بسرعة على ال pink. انا okay خلاص يلا خلينا ندعم خلينا ندعم خلينا ندعم. okay على team ال pink، اتمنى بس ما يكون عندهم bow، اتمنى. اوه كويس يا عبود، والله مرة لعيب يا عبود والله. طلعوني عن جد. ليه؟ ليه؟ والله طلعوني يا ليه. خلاص راح اشتري لي shield. يا ليل يا رب ما يطيحني، يا رب ما يطيحني بس. okay صرنا هلا كنا 2-2. okay راح اسوي mute لل team، راح ارجع لل respawn تبعنا وسوي لي دروع. شكله راح يكون اطول game في السلسلة. وبعدين خرج كريزي يا ليل. هذا مات ال noob، ال noob مات. okay تعال. okay ال pink جايين. okay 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 ال pink 100% هم جايين. okay تعال، يا هلا وسهلا فيك، يا هلا وسهلا فيك يا ال pink. تعال بس. white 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 white، حبة بس حبة بس حبة بس حبة. اوه درعمو درعمو. okay راح اشتري لي bow punch. ايوه اشتري لي اسهم. موت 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 موت. يعني كيف ما مات؟ okay راح اروح له دعسه. لا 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 لا، good bye. okay راح اروح على ال pink. يا ليل ان شاء الله ما يوقف التسجيل، يا رب يا رب، لانه الفيديو اتوقع طول. GG. يا ليل تهورت تهورت، ما جبت notch apple، ما جبت notch apple يا ليل، جبت كل. GG. مت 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 مت. راح اركز على واحد بس. okay اجيك انت. مت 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 مت. GG. قتلت واحد، قتلت واحد. منوب منوب منوب. GG. okay مرة مرة تركيز. يا ليل وربع عن وجهي، وربع عن وجهي. okay تركيز. يا ليل. قتلت واحد. يلا بسرعة please ساعدني please يا ليل، وينك انت؟ okay okay okay. GG finally. تعال انتحر احسن لك. يلا تعال تعال تعال. تسوي فيني هيك؟ ها تسوي. تمام اتوقع في رسائل TeamSpeak. المهم GG. okay okay. GG كويس. القناص sniper sniper sniper. باقي بس ال cyan لحاله. كويس. يلا يلا ان شاء الله. يا اخي طولتوا ال game بزيادة، مرة مرة طولتوا ال game. مع نفسك مع نفسك مع نفسك مع نفسك مع نفسك مع نفسك. ما نفسك. هذه واحد. okay اضربوه بالمرتاح. تعال اضربك بالمرتاح، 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 تعال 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 تعال. راح يموت راح يموت راح يموت راح يموت راح يموت راح يموت. GG yes. يا ليل، مرة مرة game خرافي.